ولما تمعنت في تاريخ هذا البلد عرفت بأن الشرارة الأولى للظلم وللطغيان وللبوليس السياسي في بلادنا رمز، وهذا الرمز هو هواري بومدين. عرفت باللي رمز اللامبالاة والجمونفوتيزم ولا جيستيون ديزاستروز دي زافير دو ليتا عندها رمز اسمها بن بلة. وأخيرا وليس آخرا، هنالك رمز للحجرة وللظلم وللكراهية وللبغضاء، رمز لرئيس يمقت شعبه اسمه عبد العزيز بوتفليقة. هذا السيد غرس في إطارات الدولة الكراهية، كراهية الشعب وكراهية الجيران. وما نعيشه اليوم مع جيراننا في المغرب هو عصارة ما غرسه هذا المجرم. كل إطار جزائري تهضر معاه يقول لك المغرب عدو للجزائر. تقولوا لماذا؟ البليش هكذا قرونا. وغرسوا هذا الظلم في تبون وهو يؤمن إيمانا لا شك فيه بأن عدونا اللدود هو المغرب. تقولوا لا، يقول لك باسكو أطاكونا في 63 في حرب الرمال. قولوا لي بربكم يا خاوتي المغاربة ويا خاوتي الجزائريين وخاوتي التوانسة، لأنني أؤمن بالمغرب الأمازيغي الكبير. إجراك قال 20 كنديان أتمنى، أنا مغربي أتمنى كثر خيرك ربي إن شاء الله يبارك لك في مالك، راك شاركت مع خاوتك الجزائريين لشراء حافلات لأطفالنا المرضى، جعلها الله في ميزان حسناتك خويا العزيز. أسأل خاوتنا من les 3 pays divisés par la cartographie française ونقول لهم قولوا لي بربكم ما ذنب المغاربة في خيار عسكري في 1963؟ ستقولون لي لا ذنب لهم. يقرطا 10 يورو يرحم والديك خويا العزيز، ليبرتي لينا أكل، الله يسترك ويحميك، جعلها الله في ميزان حسناتك. ما ذنب المغاربة يرحم والديكم في خيار عسكري تاع حسن دو 63؟ لا ذنب لهم. ما ذنب الجزائريين في خيار بغضوي كراهي تاع بوتفليقة لأنهم يعرفوا خريبو لأنه ترعرع في وجده. سونامي انتيم راح زارو خطرة في اللوتيل عندما راح بوتفليقة en tant que président. Il a fait une visite officielle, là, je ne sais pas. Le son ami intime qui était avec lui au lycée, on n'a jamais su qu'il était algérien. On a su qu'il était algérien le jour où il a pris les armes avec le FLN. Bref, ما ذنب الشعوب في خيارات عندها استثناء؟ هل les Allemands sont en train de payer les décisions du Führer? هل les Français sont en train de payer les décisions تاع le régime de Vichy? Non. Non. دول تبني في شعوبها وتبني في تاريخها وأصبحت حضارة يهرب لها الشعوب المغاربية. 10,000 جزائري راحوا لإسبان خاوتي. 10,000. Ce n'est pas 90. Ce n'est pas 80 et ce n'est pas 100 كما قالنا مسيو تبون وقلبنا 20. هل هنالك وقاحة أكبر من هذه الوقاحة؟ هل هنالك لا مبالاة أكثر من هذه اللامبالاة؟ هل هنالك ظلم وطغيان وحجرة وبغض أكثر من هذا؟ هذا النظام جاهل. هذا النظام n'est pas compétent. ما عندهمش لا كومبيتونس باش يسيروا اسطاد مرجع كيفاش يسيروا بلد قارة، لأنهم يريدون أن يوهموننا بأن الإرهاب لا يزال موجودا في الجزائر. لماذا؟ لأن الإرهاب يساعدهم. لماذا؟ لأنه لم يوجد الإرهاب ولم يوجد العدو المغربي ولو لم يوجد العدو الليبي ولو لم يوجد حفتر ولم يكن هنالك ساحل على حدودنا الجنوبية. ما السبب إذن أن يأخذ مسيو نزار ومسيو توفيق والجنينان سامحوني حضارات 12 مليار دولار par année. Il faut justifier ces 12 milliards de dollars. Il faut justifier ces 12 milliards de dollars qui ont permis au fils Nazar d'acheter une voiture, une seule, 100 000 euros. Il faut se justifier. Il faut justifier toutes ces usines qui appartiennent aux filles et aux enfants des généraux. الوزير الأول الجزائري راح للسعودية وهضر مع السعودية ويؤمنوا أن العلاقات الاستثنائية بيان، بس ما قالهمش ليها قلتوا بلي راكم مع الصحراء المغربية. تهزوا الدبوس غير للجيران. على بالكم باللي السعودية دوكا كي سيراو لكم الحلق
ما عندكم وين تروحوا. لماذا؟ لأن السعودية كي دي السعودية دي تو لو خليج. ورمضان العمار هذاك الشيات الذي كان يسجد بكرة وأصيلا، كانوا يقولوا لي سي ليمينونس غريز دو لا ديبلوماسي الجيريان. كنت نقول لهم باللي سي ليمينونس غريز دو لا بلافونتريزم دو لا ديبلوماسي. عرفت الآن له بوتفليقة قال له جو نو كوني با دوطخ مينيستر دي زافير اوتروجير كو موا، وأهانه في اجتماع مصغر، لأن بوتفليقة عرف باللي كل جزائري عنده ثمن. بيان سور اللي دايرين بها، لا أتحدث عن الأحرار. كيفاش واحد كان مينيستر زافير إترونجير دو بوتفليقة اي مينيستر منو دي زافير إترونجير دو تبون؟ كيفاش؟ وبوتفليقة هو رئيس العصابة. كيفاش؟ والله لن تقوم لهذا النظام قائمة مادام إبراهيم الإعلامي راهو في الحبس. كان في الحبس في البرج ظلما وعدوانا. بابا اليوم ديسيداو باش يبعثوه للجلفة. وعلاه؟ ليه واش فرك؟ جلفة خير، باسكو في البرج لا فامي تاعو في البرج يجي وكذا 5000 فرودة عنده تيفوا، دونك دزوهم للجلفة خير باش هو يكون في الحبس وهما يكونوا في التمرميد. دي زيتيديون الجيريان خرجوا في سطيف، قالوا مدنية مش عسكرية، عطاوهم عام، عقبوا 6 شهور ولا 3 شهور في الحبس، ودوكا داوهم للجزائر. وعلاه؟ باش ما يريحوش في الحبس في سطيف. دوك امهاتهم على بالهمش كيفاش حتى يفيزيتيوهم، سكورا بيان موش بيان، لا باش هما يروحوا للحبس واهلهم من مرمدوا جدبابها. والجزائر تصدر تجربتها في محاربة الإرهاب، والجزائر تستنكر الكوديتا في السودان، والجزائر تستنكر العنف في ليبيا، والجزائر تطالب الدول الإفريقية والأفرو أمريكية اللاتينية بالعمل على إرساء التسامح وعلاقات الإخاء مع دول الجوار. جي تفهم؟ تبلانتي. Aussi loin que l'on peut aller, j'irai aussi. Et loin qu'on ne peut aller, j'irai aussi. أختي الجزائرية، أخي الجزائري، اذهبي واذهب إلى أبعد نقطة يمكنك الذهاب إليها. لا تدع صغار العقول يوهمونك بأن أحلامك مستحيلة. طربق جد الجدار الذي بناه هذا النظام أمامك. شفتوا هذاك الصطاد في قطر؟ أخي شفتوه؟ هذاك الصطاد يدخل للتاريخ. لماذا؟ لأنه إرادة شعب. أجمل شيء شفته في قطر خاوتي هو سوق وقف، سوق فيه تاريخ القطريين، سوق تاع لي بلونجور ديو قطر كي كانوا في الخمسينات والستينات يروحوا يبلونجيو ويجيبوا اللؤلؤ او بيريل دو لور في. لا أؤمن بالقطريين الذين ولاو هازين السبحة ويشريو في لي بلاك دي ماتريكولاسيون ب 100,000 دولار. عيسى بعث لنا 500 دينار جزائري. عيسى ربي إن شاء الله يحشرك مع النبي عيسى، ربي إن شاء الله يرزقك جغمة من حوض رسول الله، الله يسترك ويحميك. وين كنت خاوتي؟ كنت أقول بأن هذا النظام فاشل وما عندوش الإمكانيات باش يدير اصطاد كما اصطاد اللي داروه القطريين. لماذا؟ لأن القطري الآن حل عينيه لقى روحو ملياردير، ويشريو لي بلاك دي ماتريكولاسيون ب 100,000 دولار، ويشريو لي نيميرو اللي فيهم 001 ب 100,000 دولار، ويشريو لي زابارتمون في مونتي كارلو وفي باريس وفي روما وفي نيويورك وفي مونريال ويتبادلوا بهم في القهاوي. عرقوا عليهم؟ ما عرقوش. جابها لهم ربي في بلاطو. لماذا؟ لأنه لان دي بي اكسبورتاتور دو غاز. شخصية بارزة جزائرية قالت لي قبل أن أطلب من الجزائريين الإعانة لفتح هارت هوم ولتوزيع لي فود بوكس على الجزائريين ولي كيت سانيتير على المستشفيات والأطباء. هذه الشخصية قالت لي ما تلمش صوار دغاني بعد الناس يوليو يقولوا راك سراق. ولا غيزون، الناس ثوكا يقولوا واني سراق وتحدي يسرقوا، ونحن في تحدينا حتى هات الفكرة أن الناس يجوا يوسخونا ويقولوا بلي راكم سرقتوا وراكم بديتوا وراكم كما راهم يقولوا في الخيرية بطريوتيك الجريدة الخرية حاشاكم خاوتي تاع ولد نزار عليه من الله ما يستحق، التي قالت بأن غني مهدي فاتح راهو يدي لم